السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي محبي فتحي حسن وقناة فتحي حسن، ليلة سعيدة. كي دايرين؟ بخير، هانيين، صحيح، لاباس، الأحوال طيبة، نتوما بخير؟ الحمد لله. قبيلة درنا لكم داك الفيديو من البحر. كنا شي شوية يعني لو بغيت تقول فرحانين للريزولطا، وبغينا نتقاسموا معكم الفرحة ديالنا ونشوفكم واش استفدتوا شي شوية. ما كنظنش بان شي واحد اللي شاف الفيديو ما توشاش لاكيس اليوم، خصوصا وان خصوصا وان الكينتي كان عندنا اليوم في 6 الاوائل كما قلت لكم، وكان عندنا فيه الاوردر ديال التيرسي، واخا مخلصش مزيان. المهم كان عندنا الاوردر. بالنسبه للديزوردر ديال الكينتي هو في 6 ديال الخيل، دار 900 درهم وشي حاجه بليس لي بونيس. بالنسبه للتيرسي راكم شفتوا شحال دار. هي دي لا سيليكسيون ديالنا. هاهما لي زوتر نيميرو 9 جا 6. بالنسبه لابواط نوار ديالنا عطاتكم 6 و 14 الويت ديسكاليفيا، دوماج كنا مبازين عليه مزيان. وعطينا لكم في لا ديرنيير مينيت كذلك ديسكاليفي. 9 جانا 6. بالنسبه لي سيبريمون كما قلت لكم 12 و 7 جاو بجوج، بهم جاو معنقين. قلنا لكم كاين السويفي، فعلا جا السويفي. كنا كنتظروا باش تكون 6 7 8 او لا 8 9 او لا 6 8 9 يعني. مهم على ايين راه كان السويفي. هذا هو الهدف، غير بغينا المعلومه ديالنا تكون صحيحه، وفعلا ما خيبناش الله وكانت المعلومه صحيحه. اذا درنا هنايا 6 و 14 وزدنا عليهم 12 و 7 ما كيبقى والو، بحال البارح نيت. دونك هادشي علاش قلت لكم حنا كنا ناشطين. كنتمنى حتى نتوما تكونوا ناشطين، وهادشي كامل زعما الصراحه راه بالدعم ديالكم وبالتشجيع ديالكم. وكنشكر كاع الاخوان اللي كيدعموا القناه ويدعموا فتحي حسن وكيشجعونا. كنقول لهم شكرا بزاف، سواء خوتي المغاربه داخل وخارج ارض الوطن او لي زوتر باريور دي موند كي اسيست ا نو فيديو اي كي نوز انكوراج. وكنشكر بزاف الاخوان اللي تزادوا معنا في القناه اليوم، كنقول لهم مرحبا بكم، وكنشكركم على الثقه اللي كديروا فينا، وكنرحب بكم مره اخرى وسط خوتكم في قناه الاصدقاء، قناه فتحي حسن تير، في قناه الجميع، لان فتحي حسن كيحسب راسو واحد من المجموعه. القناه راه ديالكم، كل ما طلعت راه حتى نتوما غادي تطلعوا، خصوصا بالتشجيعات ديالكم كنزيدو حنايا، بحال كتحفزونا، كديرونا بحال كديرونا الكاربيرون، كنزيدو حنايا نبحثوا اكثر واكثر. والحمد لله لحد الساعه حنا غاديين في تألق، اوني ساتيسفي بلي ريزولطا ديالنا. كما كنشكر الاخوان اللي تابوناو معنا جداد، خصوصا النهار الاول واستافدوا. كنقول لهم رغم ان المهم الدخله ديالكم كانت مزيانه. النهار الاول شديتو البركه، ذقتو من كما كنقولوا الجميله ديال فتحي حسن. الحمد لله، هذه غير البدايه، والبدايه كانت كتبشر بخير. وكنشكركم على الثقه اللي درتو فينا، ولله حشمنا معكم، والله يخلي وجهنا نقي معكم. هادشي اللي كنطلبو. دونك
غادي ندوزو ان شاء الله الكينتي ديالنا ديال غدا اللي غادي يكون في لو 26 2020 اللي غيكون في كومبيني ريونيون 1 كورس 5 سي دو بلا هانديكاب ديفيزي 2800 كيلومتر و 800 غازون. التيران غادي يكون اونتر سوبل اي بون سوبل كورد اغوش 18 بارطون. شحال هذا ما شفنا 18 بارطون عفوا. الديبار غادي يكون مع 3:03 ديالنا بالتوقيت ديالنا د المغرب 15:20. اللي بغيت نقول لكم اخواني قبل ما ندخلوا في اي تحليل، احنا كما كنقولوا كما كيقولوا الناس الاولين النصيحه ما كتقتل ما كتحيي. حنا كنبحثوا وكنوصلوا لبعض المعلومات بالطرق ديالنا، وكيف ما قلت لكم عن الكورسه ديال ول البارح غنعاود نقول لكم عن الكورسه ديال غدا ان شاء الله. هاد الكورسه اللي كنت قلت لكم ول البارح، هاد الكورسه راه لانديس 10 وراه كدا وراه بحال الرايه كحله في لابلاج الى اخره، وفعلا داكشي اللي كان. نفس الهضره غادي نقولها لكم على الكورسه ديال غدا. الكورسه ديال غدا راها طري ديفيسيل حتى هي، كورسه اللي مجموعين فيها نخبه ديال العواده والعودات اللي هما مزيانين. المشكل كاين اللي فايت دار هاد التيران، كاين اللي عمرو ما دارو، كاين اللي فايت دار هاد الديستانس، كاين اللي ما عمرو وصلها. يعني كيبقى لو دوت، واش مثلا هاد الطيل شوفال واش عنده لي كاباسيتي باش غادي يوصل هاد لا ديستانس، واش هذا لانه مزيان في هاد لا ديستانس وهادي واش غيقدر يديرها. هنا فين ندخلوا في لو فلو مع لي شوفو. وهادشي علاش كنقول لكم راه شويه ديفيسيل ادي شيفري، لان حتى هي لانديس ديالها 10 سيتادير بلوس كو ديابوليك، راه انديس 10 مي 100 ايطوال. المره الاخرى راه كانت انديس 10 افيك 2 ايطوال، هادي غير لانديس 10 مي راه كتبقى دائما ديفيسيل. ولهذا الله يجازيكم بخير بنادم يحاول ما امكن يلعب بعقل وبحذر ويتعامل مع الكورسه بذكاء. حنا كنحاولوا نوصلوا لكم، ما كنبقاو دائما بشر نقدروا نصيبوا ونقدروا نخيبوا، لان راه ما يمكنش باش غنشدوه حنا يوميا او لا يومين نشدوه 3 ايام او السيمانه كامله. رغم ان هذا من العيد لهنايا الحمد لله كانت الامور بخير وعلى خير والقناه غدا في تالق، مي هادشي ما فيهش ثقه. وهادشي علاش ملي كنلقاو شي حاجه ماشي هي هذيك كنوصلوها لكم باش نتوما كتعرفوا راسكم اشنو كديروا، لان اللعب كاين كل نهار. وحنا الهدف ديالنا كما كنقول لكم وديال القناه هو ان بنادم ما يخسرش، او موان يرد باش يلعب، باش ما يلعبش من جيبو. هذا هو الهدف ديالنا حنايا. وديك الساعه الا جات القرمومه مرحبا بها. بنادم يعرف كيفاش يتعامل قلنا مع الكورسه، ويحاول على جيبو ويحاول على الميزانيه ديالو، لان كاين كورسه كتكون موين قدر بنادم راه غادي يغامر فيها او لا هذا او لا، مي بحال هادي بنادم الا ساعدك الحظ وضربتيها شي ضربه تلاقيتي معاه كما كنقولوا تسطحتي معاه. بون الكورسه كما كنقول لكم اخوتي راه كنقول لكم راه صعيبه شي شويه، راه لانديس 10 راه بليس كو ديابوليك. عرفوا اشنو كديروا. دونك حنا كما قلت لك
كنوصلوكم عن شي مسائل اللي تقدروا نتوما متوصلوش ليها كنوصلوا ليها حنا، ولكن حنايا عفوا وسيله، حنا وسيله باش نقربوا لكم ونسهلوا عليكم ونتمنوا اننا نكونوا كنفيدوكم ونقربوكم للحقيقه. دونك خوتي غادي ندوزو ان شاء الله للتحليل ديال الكورسه ديالنا، وغادي نبداو بالرقم 2. هذا هونغر عنده 5 سنين، لو نيميرو 2 ريغوليي، ما عمرو دار هاد لابيست، مي دار هاد المسافه في اوتر طيراه مره واحده ضربها. كيدير كاع لي صول، ما عندوش مشكل مع البون ولا اللور ولا البون ليجي ولا ليجي ولا طري سوبل ولا سوبل ولا، ما عندوش مشكل، كيدير كاع لي صول. عنده اون بون فالور 40.5، واخا شي شويه مهزوزه ديك 40.5، واخا مهزوزه شويه ما هو مسيبورتيها. المشكل اللي عنده هو واحد الكيلونس اللي زايدو في لو بوا ديال لو جوك، ولكن كنظن كيلونس سي با غراف، يقدر يتحملو، وغادي نحطو في لا سيليكسيون ديالي بور اون بلاص، وكنتمنى انه يكون في لا كومبينيزون غانيونت او بلاصي. غادي ننتقلوا ان شاء الله لانوتر كونكيرون اللي هو الرقم 5. هاد لو نيميرو 5 فيميلا نانا، عندها 6 ديال السنوات، ديبيت فهاد التيران، ولكن دايره ديبيت في لا ديستونس باردون، اول مره غدير هاد لا ديستونس، ولكن دايره كومبين 2 ديال المرات، جبتهم بجوج، جو بونس كان في 2400 متر وقيله. لا فالور ديالها 37.5 اكسبتابل، مقبوله لان ديجا دخلت بها. عندها ان بون بوا. هاد العوده هادي الى تحملت هاد المسافه هادي يعني، وكانت عندها الركاب لو بلي لون، راه غادا تكون في لاريفي، خصوصا واننا كنعرفوا بان العودات كيكون عندهم شويه النفس طويل. دونك غادي نحطوها في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص، وكنتمنى انها تكون بارمي لي 5. غادي ندوزو ان شاء الله لانوتر كونكيرون اللي هو الرقم 6، لو نيميرو 6. هذا هونغر دو 5 ans ريغوليي، 2/2 في هاد التراسي وفي هاد التيران، 7/7 في لي كينتي، دار 7 د الكينتيات جابهم ب7. كيدير كاع لي صول، راه بحالو بحال الدو. عنده اون بون فالور، عنده ان بون بوا دو جوك، عنده اون بون ريوسيت مع لو جوك اللي راكب عليه دابا اللي هو غايو. عنده ان بتي بيمول، مشكل صغير اللي هو داك لو نيميرو 16 في ليستال، مي هذا ستان اتونتيست، يعني هو كيعجبو يبقى اللور حتى لاخر لحظه كينطلق. كنظن ما غيكونش عنده مشكل مع هذا النيميرو، مي اون سي جامي، على عين غادي نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ندوزو ان شاء الله الان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 7. هاد لو نيميرو 7 هونغر، عنده 7 ديال السنوات، هذا تريز اكسبيريمونتي، هو اللي داير كاع الكورسات بزاف في هاد الخيل هادو. لا فالور ديالو 36.5 بقات ستابل، داير بها بزاف ديال الكورسات. عنده حتى هو ان بون بوا دو جوك. هاد العود هذا كيركب عليه بودو ما كاينش، عاطينو دابا الانوتر جوك، ما عرفناش كيفاش غادي يدير يتعامل معاه.
واش ممكن يجيبو ولا لا. عنده تا هو داك لو 14 فريستايل، مي كنظن مسافة طويلة ما كنظنش بان ديك 14 تا هو تأثر عليه. كنتمنى انه يدير مع هاد الجوك مزيان ويكون بارمي لي 5، دونك غنحتفظو به في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ندوزو ديريكتومون لانوتر نيميرو، انوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 9 في الرقم 5 9. حتى هي فيميلا هادي نانا عندها 6 سنوات، ريغوليير دون لونسومبل يعني معقولة على العموم. عندها اون بون فالور هانديكاب، عندها ان بون بوا. هاد النف هادي راه تقدر دير شي مفاجأة وتكون في لا كومبينيزون ماشي غانيونط ماشي بلاصي، مي تقدر دير 4 5 6 ممكن. دونك عفوا غادي ننتقلوا لو ديرني كونكيرون في التحليل، ولكن من بعد نقول لكم. غادي نمشيو ديريكتومون لو نيميرو 18. هذه فيميلا نانا عندها 4 سنين، ريغوليير. اول مره غدير التيران واول مره غدير لا ديستونس. هاد عندها اون بون فالور، عندها لو بوطون وايت يعني جات في لو با دو طابلو، عندها ان بون بوا. المشكل اللي عندها هي عندها اون رونطري، لان تقريبا 7 شهور وهي غايبه وهي ابسونت، ودابا غدا عندها رونطري. هاد العودة الا كانوا ماليها موجدينها مزيان ومترينين بها الا كانت بريت كما كنقولوا راه تقدر دير شي نيميرو في الكورسة، خصوصا وانها استيمي عند بزاف ديال الناس، وحنا كذلك ما نقدروش نعومو ضد التيار، لان ما يمكنش لنا حنا ما لاعبينش بوحدنا باش نحيدوها او لا، مي حنا كنلعبو للناس ولينا او ميم طون. دونك ما يمكنش لنا يعني نحيدوها في خطره، اون سي جامي ما تقدرش تثيق ونصدقو حنا محيدينها ونضرو الناس ديالنا اللي كيثيقوا فينا وكيتابعونا. دونك غادي نغامرو بها وغادي نحطوها في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص، ونتمناو انها ما تخذلناش وتكون في لاريفي الا كانت موجوده عند مالها. دونك الى هنا خوتي خواتاتي نكونوا قد انتهينا من التحليل باختصار. قلت باختصار علاش؟ لان عندنا دي زوطر شوفو اللي غادي نتلقاوهم في لا سيليكسيون ولا في السيربريز، ما هضرناش لكم عليهم، مي اختصارا للوقت حنايا شفناهم ودخلناهم لا سيليكسيون. اذا غادي ندوزو لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله، واللي كنتمنى انها تكون في المستوى ان شاء الله كالعاده، وغادي نبداو بها ان شاء الله. دونك لا سيليكسيون دو 8 نيميرو دي كينتي دو 26 2020 دو لا شين فاتي حسن تير في 100 6 2 9 1 5 7 18 et 3.
هنايا ربما ما هضرناش لكم على التروا وما هضرناش لكم على الان. ها هما كاينين في لا سيليكسيون. كيف ما قلت لكم راه تلقاو دي شوفو ما هضرناش لكم عليهم، مي حنا حاطينهم في لا سيليكسيون. اعيد 8 ارقام اللي الكينتاي ديال 20/6/2020 لقناة فتحي حسان تيرف هما 6 2 9 1 5 7 18 و3. أعيد 6 2 9 1 5 7 18 و3. بالنسبة لشوفو دو سيربريز أو لي نيميرو سيربريز أو الأرقام المفاجئة ديال القناة هما 17 و 12. 17 12 الأرقام ديال المفاجأة إن شاء الله. قبل ما نقطع معكم غنقول لكم بأن لابواط نوار غدا إن شاء الله باش غندوزوها لكم هي ولا لا ديرنيير مينوت وما يتبعوها. وإلا كانت شي مفاجأة عاوتاني في الكورسة بحال اليوم راه غادي نقولوها لكم، ونتمناو أننا نكونوا نوصلوا لكم المسائل حتى لعندكم. إذن إلى اللقاء غدا إن شاء الله في لا بواط نوار وفي لي زوطر نيميرو. وإلا كاينه شي مفاجأة. إلى هنا خوتي خواتاتي نكونوا قد انتهينا من التحليل ديالنا ومن لا سيليكسيون ديالنا ديال القناة. كنتمنى أننا نكونوا كنفيدوكم ونكونوا خفافين الظل على قلوبكم. عفوا. وما تنساوش دعواتكم لخوكم فتحي حسان. وكنشكركم كاملين بدون استثناء، لا اللي مشتركين معنا ولا لي زابوني ولا الناس اللي كتمر مرور الكرام غير كتشوف القناة ودوز. كلكم كنشكركم وكنقول لكم شكرا بزاف على الدعم والتشجيع ديالكم. وما تنساوش الله يجازيكم بخير، زيدوا تدعمونا بلي لايك ولا ديفيزيون لي فيديو ديالنا باش تعرفوا على القناة الاخوان والناس. واللي اول مره كيشوف القناه يبرك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد. وليلتكم سعيده والى اللقاء ان شاء الله غدا. السلام عليكم ورحمه الله.